اهلا وسهلا الكبيدات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم البنات جيتكم موديلات واعرين، شي حاجة غزاله، شي حاجة خطيرة واثمنه مناسبة. قبل ما نبداو هذا الفيديو البنات غادي نذكركم بعنوان المحل. اللي بغات تجي لهذا المحل البنات غادي تسول على سبيطار موريزكو، الباب الوادات القديم، حنا en face معاه. ولا البنات المحل الاول غادي تسولوا على الشركة العامة، جينا حنا من موراها شارع عبد المؤمن، غتسولوا على الشركة العامة الكبيرة ديال الابناك، حنا جينا من موراها. بالنسبة للمحل الاول. بالنسبة للمحل الثاني البنات اللي جاية لسبيطار موريزكو تسول على الباب الوالدات القديم، حنا en face معاه. اللي بغات شي حاجة البنات تواصل معايا في هذا الرقم 06 69 02 04 05. بالنسبة للارسال كنديروه في جميع المدن عبر الامانة. اللي بغات شي حاجة مرحبا مرحبا. كبيداتي ما تنساونيش من اللايكات والتعاليق ديالكم اللي كتحفزني وتعطيني طاقة ايجابية باش نزيدو نستمروا نكبروا هذه العائلة ان شاء الله. يلا خواتاتي اللي دخلات البصمة والتعليق الزوين. اليوم خواتاتي غنبداو بهذا ال style هذا اللي كيحمق ورائع، شي حاجة غزاله وال grande taille، شي حاجة البنات grande taille. اللي بغات شي حاجة البنات نعبروا ليها بالسنتيم. شوفوا الثوب البنات، يا سلام يا سلام يا سلام، ثوب سخيخن ديال البرد، شي حاجة زوينة وتلبس حتى دابا. اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا. style كيجي بحال هكا، شوفوا اليدين كيفاش كيجي وحتى السروال. وبالنسبة اللي كيلبسوا قياسات صغار كذلك كاين. البنات اليوم هاد ال ensemble الثمن ديالها واو، شي حاجة زوينة. كما كتعرفوا البنات راه غير petite taille، يعني بحال هادي راه دايرة الثمن ديالها 170 درهم، وهادي les grandes tailles الثمن ديالها في الاصل راه دايرة 220 درهم. ولكن خواتاتي حتى حاجة ما تغلى عليكم وحتى حاجة البنات ما نزيد عليكم. اليوم هاد ال ensemble هادي غنديروا ليها 150 درهم، بحال الصغيرة بحال الكبيرة، يعني كلشي يلبس معنا. اللي كيلبس قياس صغير يلبس معنا، واللي كيلبس قياس كبير يلبس معنا. الثمن 150 درهم. اما الالوان شي حاجة الناس top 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 ان شاء الله. نلبس لكم اللوينات كاملين ونرجع معكم. ولكن خواتاتي على هاد الاثمنه المناسبة اللي كندير لكم في كل فيديو البنات راه كنستاهل البنات، خاصكم ديروا لي اللايكات والتعاليق. يلا عاونوا اختكم البنات، عاونوها بالقناة باش نكبروا ان شاء الله، ان شاء الله باش نوصلوا المليون مشترك ان شاء الله. شوفوا البنات السروال كيفاش كيجي البنات، راه خطيرة ensemble، شي حاجة واعرة، شي حاجة ما تذكروش عليها توب، شي حاجة ما نقولش لكم البنات كيفاش دايرة كتجي البنات خطيرة في اللبسه واللوينات واعرين. وان شاء الله غادي ندوز لكم حتى la maille. يلا اللايكات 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 التعاليق، نرجع معكم دابا. ودابا كبيدات غادي ندوزو ال bleu ciel. شوفوا البنات كيفاش كتجي، شي حاجة كتحمق صراحة. الالوان البنات كلهم خطيرين، ما كرهتش نلبسهم لكم كاملين وحده وحده، واحد واحد بهاد الالوان، ولكن شي حاجة غزاله. شوفوا البنات، شوفوا ال bleu ciel كيفاش داير، اللوينات كيحمقوا. انا بعدا لبست وليت كنلبس بحال كنلبس 4 XL. شوفوا البنات، شوفوا كيفاش كتجي غزاله انيقه والتويب اخواتاتي واعر واعر. ها انتم شوفوا، انا نقرب لكم البنات باش يبان لكم الثوب. ها انتم شوفوا كيفاش كتجي. ها اخواتاتي يعني لابسه وانتي مرتاحة مستورة عريضة، واللوينات كلهم واعرين. ها انتم شوفوا البنات ما شاء الله اللوينات كيفاش دايرين كلهم غزالين. ها انتم شوفوا، ها انا خواتاتي شوفوا هذا ال rouge brique. بالنسبة للسيدات اللي كيبغوا ال rouge brique شوفوا تالين، شوفوا البنات العرض، شوفوا العرض 4 XL. شوفوا خواتاتي، شوفوا ال rose moutarde، واو واو واو. ها انتم شوفوا على لون، شوفوا على الثوب كيفاش داير، شوفوا على الثوب كيفاش داير. شوفوا هاد الخضيضر هذا، هاد ال vert eau، يا سلام يا سلام يا سلام. كل اذواق، كل الالوان، كل الموديلات كاينين عند اسماء الراجل. كتقول لكم اختكم اسماء مرحبا والف مرحبا. كبيداتي ما تنسونيش باللايكات والتعاليق، ودائما اخواتاتي نحطوا لكم اثمنه مناسبة، اثمنه باش كلشي ان شاء الله يشري من عندنا. شوفوا البنات ال gris، شوفوا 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 شوفوا شوفوا، يا سلام يا سلام يا سلام اخواتاتي. شوفوا الثوب، ها انتم شوفوا الثوب، شوفوا البنات ال blanc cassé رائع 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 رائع. blanc cassé اخواتي، شوفوا ال blanc cassé كيفاش داير، شي حاجة top. اختي كنقول لك من هذا المنبر استافدي بهذا العرض بحال شكل survêt grande taille والثمن المناسب 150 درهم. غادي تاخدي هذا ال ensemble 220 درهم بلاصة اخرى. علاش grande taille وال petite taille دايرة 170 درهم. انا كنقول لكم الاثمنه اللي كاينه دابا في السوق. اليوم تاخذ مع الاسماء 150 درهم، 150 درهم، 150 درهم. شوفوا هاد ال vert pistache، واو واو واو. شوفوا هذا، شوفوا هذا، شوفوا هذا شحال كيحمق. يا سلام يا سلام يا سلام. grande taille 150 درهم، grande taille 150 درهم. خواتاتي الله يحفظكم، اللي كتبغي شي taille كبيرة بالنسبة لختها ولا صاحبتها ولا جارتها، تنقول اختي partager الفيديو معاهم وخليهم حتى هما يستافدوا. الا كنتي انت كتبغي شي حاجة ناقصه وزوينه وثمن ناقص وكنتي تعرفي شي حد عزيز عليك، partager معاه، partager معاه. الله يحفظك حبيبتي، الله يحفظك. وبالنسبة لل petite taille غادي ندوز لكم دابا، وان شاء الله البنات راه كاينين موديلات واعرين، غير كملوا الفيديو حتى الاخر. اليوم حلقة مطرقه. عرفتي البنات السراول ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما عرفتش نقول لكم البنات، السروال اللي غادي ندوزو لكم دابا راه ما شاء الله في العرض قداش، راه يستحيل اختي ما يجيش قدك هذا السروال. هذا راه اخر ما كاين غنوريك في ال grande taille، يعني déjà وريتكم السراول ديال 100 درهم في يوم 58، وهذا اللي غادي نوريكم ما شاء الله. غير تبعوا الفيديو حتى الاخر باش تستافدوا خواتاتي، باش تستافدوا من العرض ديال السروال ديال 100 درهم وال grande taille. كندير لكم اخواتاتي اثمنه مناسبة، اثمنه مناسبة باش ما تفرقوش على اسماء الراجل، باش دائما تبقاو عندي clients ال fidèles، الثمن المناسب والجودة وال qualité خواتاتي. ودابا غادي ندوز معكم الموديل الثاني ونرجع معكم. هنا كبيداتي غير بالنسبة لواحد الحاجة، ها هو واحد ال gris ما دوزتوش لكم في ال grande taille، كاين هذا ال gris هذا مغلوق حتى هو، وكاين ال gris مفتوح. ها انتم بالنسبة لل grande taille فيها ال gris مغلوق بحال هكا، وكاين فيها ال gris مفتوح بحال هكا بالنسبة لل grande taille. بالنسبة للموديل اللي غادي ندوز لكم دابا، هذا بالنسبة للسيدات اللي كيلبسوا مقاسات صغيرة، يعني هذا الموديل بحال هذا، غير هذاك الموديل grande taille، وهذا البنات كيتلبس هكا شوية مجموع. هذا عاوتاني بالنسبة للسيدات اللي كيلبسوا ال M L XL حتى لل double XL. شوفوا كيفاش كيجي خطير البنات. الثمن ديالها 150 درهم هذا ال ensemble. شوفوا الثوب اخواتاتي كيفاش داير، اما اللوينات واعرين، اللوينات واعرين. شوفوا كيفاش كتجي غزاله. الثمن ديالها 150 درهم. بالنسبة للالوان اللي فيها انا غندوز لكم اللوينات كاملين. بالنسبة للون اللي لابسه انا دابا هذا bleu marine، ها نتوما كاين فيها ال rouge brique، فيها الزيتي. الناس راه كتجي طويلة، كتجي قصيرة شوية مقدم وطويلة من اللور. كاين فيها الزيتي هذا، وكاين فيها هذا ال marron. البنات راه اللوينات ديالها كلهم واعرين، عرفتي راه ما كيتلبسوا شي حاجة غزاله كتحمق. كاين ال marron، وكاين فيها شوفوا صافي وال bleu marine، وفيها ال bleu marine، وكاين فيها حتى دوك الالوان. عطيني اكرام، اكرام هادو. وكاين فيها ال bleu marine gris، وكاين فيها ال gris. ها نتوما هادو بالنسبة les tailles ديالهم حتى لل double XL. وكاين فيها هاد الخضيضر هذا، هاد ال vert eau، هادو بالنسبة اللي فيهم les tailles حتى لل double XL. وكاين ال marron ها نتوما، وكاين ال marron ديالهم. هادو الثمن ديالهم حتى هما 150 درهم غير بالنسبة les tailles ديال هادو حتى لل double XL. بالنسبة للموديل الاول grande taille، بالنسبة للموديل الثاني كيلبس حتى لل double XL. وهذه انا اللي لابسه L، هذه اللي لابسه L. يعني البنات واخا انا لبست L حيت مع الثوب كيتير، هاد الثوب هذا ديال هاد الموديل كيتير، حتى الثوب الاول كيتير. يعني انا قلت لكم على القياس اللي لابسه انا. بالنسبة للثمن ديال هاد جوج les modèles اللي دوزت لكم دابا بجوجهم الثمن ديالهم 150 درهم. دابا غندوز معكم الموديل الثالث ارجع معكم. اخواتاتي غندوزو لهاد الموديل هذا ديال la maille. شوفوا البنات كيفاش كيجي. هذا فيه صديفات من هنا من القدام، وكاين فيه اللي فيه صديفات من اللور. غادي ندوزو لكم شوفوا كيفاش كيجي. نتوما البنات راه عارفين الثوب كيفاش داير ديال la maille، شي حاجة واعرة خطيرة رطيطه بالبنات. الثوب ديالو حنين الصراحة وزويون البنات، على زعما لبستيه على لحمك شي حاجة زوينة، رطيطه وخفيف وديال البرد. وحتى هاد الوقيته الا قدرتي تلبسيه مرحبا بك، ها نتوما حيت هو اصلا خفيف. واصلا البنات راه كلشي client كياخذوا فيه من دابا، من دابا. عرفتي علاش؟ حيت solde اخواتاتي الثمن ديالو 130 درهم. ها نتوما يعني كيجي مدرق les fesses البنات اللي بغاتو. حتى اللوينات كاينين فيه، انا غنوريكم اللوينات. ها نتوما اخواتي شوفوا كيفاش كيجي هكا بالصيفات. نبعد شوية وفيه اللوان. بالنسبة للالوان اللي كاينين فيه كاين هذا ال bleu هذا، وكاين ال marron، وكاين هاد اللون اللي لابسه، وكاين الكحل. هادو هما الالوان اللي فيه ثلاثة اللوينات. وهذاك اللي فيه بنت الظهر غادي نلبسو نوريكم. هذا فيه ثلاثة الالوان كما وريتكم دابا. الثمن ديالو 130 درهم. بالنسبة خواتاتي السروال هذا اللي لابسه، شوفوا كيفاش كيجي، يعني كولون. هذا الناس ما فيهش الجياب، كيجي لاصق، ولكن الثوب اخواتاتي الثوب واعر. من نقول لك اختي الثوب واعر، غير جي شري ثوب واعر، ثوب واعر. وال grande taille، وال grande taille راه فيه L M XL double 3 4، فيه حتى 50، فيه حتى 50. انا غادي نوريكم البنات 50. راه كاين الاخر فيه البنات راه فيه 50، هذاك اللي فيه les strass. وهذا البنات راه 50 ديالو راه عجيبة عجيبة عجيبة. انا نوري لكم تشوفوا كبير ما شاء الله، يعني عريض فيه العرض بزاف. شوفوا كيفاش كيجي. شوف اختي اش غنقول لك، واعر كيتيرا والثوب غليظ، كيتيرا والثوب غليظ، يعني الثوب واعر، شي حاجة زوينة، شي حاجة زوينة. ها انت اختي شوفي اختي، شوفي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يعني اختي غير هذه راها 50، غير هذه 50. شوفي شوفي قداش، غير هذه 50، هذه 50. ها انت اختي قولي لي واش كاين العرض ولا ما كاينش. غير هذه 50، الثمن ديالو 130 درهم، 130 درهم. كنقول لك هاد السروال هاد الكولون هذا ما تفرطيش فيه. علاش؟ الثوب ديالو شي حاجة واعرة. ملي نقول لك اختي الثوب واعر، جي قلبي بيدك، ديريه هكا كاع ما تشد، جي قلبي بيدك هكا، وهاديك الساعة شري شي حاجة زوينة، شي qualité زوينة، شي حاجة كيحمق، شي حاجة كيحمق البنات. الثمن ديالو 130 درهم، سخيخن زوين والثوب غليظ وكيتيرا، شي حاجة خطيرة، شي حاجة فنه. بالنسبة les strass، les strass البنات كاين هاد ال style هذا، صافي بحيت كاين هاد ال style ديال les strass، هو هذا كيجي غزال، دائما مطلوب عند السيدات، كلشي كيبغيه. هو فيه غير لون واحد، وسبحان الله ما شاء الله اللي جات كتاخذ منه ثلاثة كتقول لك غير ليا. انا كيعجبني هاد ال style حيت فيه العرض، الثوب ديالو مريح، كيتيرا، شي حاجة زوينة، فيه هكا الجياب من اللور، فيه les strass بحال هكا. الثمن ديالو 100 درهم، les tailles حتى 58، les tailles حتى 58. خواتاتي كانوا كيقلبوا على هذا الموديل، ولكن طلبوا لي ال taille صغيرة. اسمع عافاك، حنا بغينا ال M، بغينا L، بغينا XL، حيت ديما كنوريكم غير les tailles كبار. دابا اليوم في هذا الموديل هذا فيه les tailles كبار وفيه les tailles صغار، يعني كلشي اللي يجي يشري. يعني انا البنات والله العظيم M جات قدي، انا كنلبس XL في السروال، كنلبس XL في السروال، مرة L مرة XL على حسب السروال اللي كان كيتيرا. والله العظيم الا لبست M وجاتني واعرة، اللي جاتني M هي هذيك ما مزير لاصق، هو تتلبس هكاك، ولكن زعما انا غاده به وانا معكله وحاسه براسي مزيره. لا خواتاتي لا، عرفتي كنقول لكم واعر. ولكن هذا انا لابسه فيه 44، هذا لابسه فيه 44، الله جاني 44، جاني مزيان مريح، مرتاحة فيه، زعما à l'aise بخير، ما نكذبش عليكم. الثمن ديال هذا اللي فيه les strass الثمن ديالو 100 درهم، وهذا الكولون اللي قلت لك الثوب ديالو غليظ هذا الثمن ديالو 130 درهم. دابا خواتاتي غادي ندوزو la maille، نوريكم موديلات اللي كاينين كاملين ان شاء الله. الا ما كملتش لكم شي حاجة في هذا الفيديو هذا ندير لكم فيديو واحد اخر نوريكم بعدا واحد style. غادي ندوز لي اكرام، عطيني هذيك ال doudoune. كاينه واحد ال doudoune واحد جاكيت خطيرة، ما نكذبش عليكم البنات، شي حاجة زوينة. الثمن ديالها 180 درهم، ما فيهاش البنات quantité. هذه البنات يلاه غندخلوها، عجبتكم مرحبا. كاين فيها لون واحد، فيها لون واحد، كتجي بحال هكا. الثمن ديالها 180 درهم، 180 درهم. واعر ديال الشتا، واعر كيما خلاتها اكرام ديال الشتا، شي حاجة زوينة. deux faces، الثمن ديالها واو deux faces، حيت ملي غطيح الشتا ما تلقايش بهاد الثمن. حنا نقدروا نديرو معاك هاد الثمن، ولكن بلايص اخرين ما غتشريهاش بهاد الثمن. علاش اخواتاتي؟ حيت deux faces، deux faces، والثمن ديالها 180، 180 درهم. الثمن ديالها 180 درهم. كنقول لكم خواتاتي استافدوا من هاد العرض ديال هاد ال doudoune ولا الجاكيط البنات، شي حاجة غزاله كتحمق. deux faces كتجي بحال هكا، شوفوا الناس كتجي بحال هكا، فيها الجياب، فيها القب. ها انتم شوفوا ال style ديالها، وكتلبس عاوتاني بحال هكا، شي حاجة خطيرة. الثمن ديالها 180 درهم، وكتلبس على هكا. ها انتم شوفوا خواتاتي 180 درهم. شوفوا كيفاش كتجي. بالنسبة للالوان غتسولوني على الالوان. الالوان ما فيهاش الالوان، فقط فيها هاد ال rouge brique هذا. يعني حتى هاد ال rouge brique هذا راه يمشي مع بزاف ديال الالوان. اللي غادي تقول لا حكا خاصني اسمع باش نلبسو، كاين الحويجات اللي غيجيو معاهم، كاين اللوينات اللي طيح مع هذا اللون، راه بزاف ديال الالوان يجيو مع هذا. شي هذا كنت غادي نلبسها مع هذيك اللبسه bleu marine، طاحت معاهم واعرة، غير حيدتها وقلت لك راني نسيت، كنت بغيت نلبسها مع هذه ونسيت وحطيتها bleu marine مع هاد ال camel، مع هاد rouge brique خطير، مع ال noir، مع البيج، كاين مع شي تمشى، كاين بزاف ديال الالوان اللي تمشى معاهم. الثمن ديالها هوته 180 درهم، هوته 180 درهم. ودابا خواتاتي غندوزو تتمة ديال la maille ونرجع معكم. كبيداتي الله يحفظكم، الله ينوركم، الله يسهل عليكم. اللايكات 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 والتعاليق، الله يحفظكم. ومازال باقي الجاكيطات ديال الجين، باقي الشميزات، شي حاجة خطيره، غير تسناو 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 في هذا الفيديو حتى الاخر. ودابا خواتاتي غادي ندوزو لهذا اللون هذا في هذا ال rose fuchsia. شوفوا كيفاش كيجي انيق، هو نفسه نفس الثوب ديال هذا، والموديل كيبانو كيتقاربوا، ولكن فيه كاين الاختلاف، كاين الاختلاف. هذاك فيه صديفات من القدام اللي دوزت لكم، هذا فيه صديفات من اللور. هانتوما هذا فيه صديفات بحال هكا من اللور، شوفوا كيفاش كيجي وكيجي هابط بحال هكا، فيه صديفات من اللور. بالنسبة les tailles كاينه M L XL double، M L XL double. بالنسبة للالوان اللي كاينين فيه، هانتوما البنات خواتاتي شوفوا راه مستور كيجي، الثمن ديالو 130 درهم. بالنسبة للالوان اللي كاينين فيه، هانتوما فيه حتى الجياب وفيه حتى الجياب، الثمن ديالو 130 درهم. كما كتعرفوا البنات هذا la maille ديال فرنسا، درنا لكم ثمن مناسب باش اللي بغات تشري كنقول لها مرحبا. وعرفتي المشكلة هو انني انا نقصت لواحد الدرجة ما تتخيلوش في هاد la maille، والله نقصنا فيه واحد الثمن زعما خيالي، 130 والطويل 150. هانتوما مازال غنوريكم الطول، وكيجيو يقولوا لي كلير نقصي لينا، وانا ناقصه يعني على بزاف ديال الناس ناقصوا، كيقولوا لي زيدي نقصي. اش غنقص؟ راني دايرة 130، راه درت لكم الجهد. والطويل انا غندوز لكم دابا تشوفوا la maille طويل 150 درهم. العام اللي فات كنا كنبيعوا 180 درهم، ودابا حاليا راه باقي 180 درهم. بزاف ديال les magasins وحنا حاطين لكم واحد الثمن اللي مناسب، يعني يقدروا يشريو به الناس. والله العظيم الا صوت شحال بقات فيها شي بركة. اللي بغات شي حاجة مرحبا مرحبا. ها نتوما كاين البيج وكاين الكحل وكاين هاد ال marron. هذا البنات فيه صديفات من اللور كما قلت لكم، كيجي هكا simple بحال هذا اللابسه، وفيه صديفات هكا من اللور، اللوينات غزالين. اللي بغات شي حاجة غير تعقد على اللون ودير ليه screen. ها نتوما الكحل وهاد ال blanc cassé هذا. ودابا غادي ندوز معكم هاد style هذا، حتى هذا كيحمق. يلا البنات كملوا الفيديو حتى الاخر باش نبرعكم. الثمن ديالو 130، هذا عقلوا عليه، هذا فيه جيب. الموديل الاول اللي دوزت لكم ما فيهش جيب. ودابا خواتاتي غندوز معكم لهذا الموديل هذا. ها نتوما شوفوا هذا كيفاش كيجي حتى هو. هذا في ال vert eau كيجي بحال هكا، كيجي طوال، فيه صديفات بحال هكا، وفيه اللوينات زوينين. ها نتوما كيجي بحال هكا، فيه هاد الصديفات من هنا. وها نتوما شفتوا الطول ديالو تالي، وفيه هاد الالوان. ها نتوما شوفوا اللوينات ديالو، كاين هاد ال blanc cassé، هاد ال blanc cassé هذا، وكاين هاد ال rose هذا، هاد ال rose بارد، عرفتي واحد اللوين فن كيحمق. وهاد ال vert eau اللي لابسه وال noir. بالنسبة les tailles كما قلت لكم M L XL double، M L XL double في هذا الموديل هذا. ولكن راه كاين الموديل اللي فيه double XL، ما تحقريش عريق. هادو M L XL double XL، هادو الثمن ديالهم 130 درهم. اللي ما دوزتش لكم مرة اخرى ندوز لكم بنات. دابا بغيت ندوز شوية باش ما يجيش الفيديو طويل، ندوزو عاوتاني شي حاجة هكا موديل طويل. ندوزو لهذا، هذا طويل، نوريكم هذا ال style كيفاش كيجي حتى هو. وكاين هذا ال style هذا حتى هو، هذا كيجي بحال هكا، هذا كيتلبس هكا طويل، الثمن ديالو 130 درهم، حتى هو الثمن ديالو 130 درهم. الالوان اللي كاينين فيه هانتوما، كاين هذا ال vert eau، وكاين الترابي، وكاين ال gris، وكاين ال blanc cassé. هادو الثمن ديالهم حتى هما 130 درهم. كيجي style ديالو بحال هكا، الثمن ديالهم 130 درهم. وكاين هذا الموديل هذا غادي نوريه لكم ديال هذا ال cape هذا، كيجي غزال ولكن تلبسوا لكم مع اللون اللي غيجي معاه. هادو الثمن ديالهم 130 درهم حتى هما. دابا غندوز معكم style واحد اخر ديال la maille. بالنسبة la taille اللي كاين فيه ال M، M L، XL double، M L XL double، M L XL double. حتى بالنسبة اللي بغات البنات بحال هكا هاد ال style هذا ديال la maille، هانتوما بغيت نوريكم كاين بزاف ديال الشكيلات. كاين هاد الشكل هذا بحال هكا، هادو الثمن ديالهم 100 درهم، فيهم بزاف ديال الالوان. هانتوما يعني البنات شوفوا الثوب ديالهم كيفاش داير، هادو ديال فرنسا الثمن ديالهم 100 درهم. كاين الكحل، كاين ال bleu jean، كاين هانتوما ال blanc، كاين ال blanc cassé، كاين بزاف ديال الالوان، بزاف ديال الالوان، كل موديل كيفاش داير. خاصهم البنات يتلبسوا باش يبانوا، حيت كاينين بزاف ديال الموديلات. كاين هاد ال style هكا داير كيجي هكا طالع col manteau، وكيجي بحال هكا style ديالو، حتى هو الثمن ديالو 100 درهم. حتى هو فيه اللوينات، هانتوما كاين فيه الزرق، كاين هاد ال style هذا اللي بالصيف كلشي مخلط هنايا. هذا اللي فيه الصديف، شوفوا هذا تا هو كيفاش داير، هانتوما شوفوا شحال فيه من اللون. كاين هذا كيجي style ديالو بحال هكا وفيه صديفات من هنا من الايدين، حتى هو الثمن ديالو 100 درهم. كاين فيه هذا اللون هذا، كاين فيه هذا اللون هذا، كاين فيه الكحل، كاين فيه الخضيضر، كاين فيه ال bleu ciel، هانتوما كاين فيه حتى ال bleu ciel كيجي بحال هكا. هادو الثمن ديالهم 100 درهم، حتى هما فيهم les tailles. كاين هاد ال style هذا باش نوريكم، هذا عاوتاني كيجي بحال هكا، حتى هو فيه الالوان، هذا حتى هو الثمن ديالو 100 درهم. هانتوما ال bleu marine، كاين هاد ال style هذا حتى هو اللي فيه صديفات بحال هكا، حتى هو فيه الالوان. هانتوما هادو الثمن ديالهم 100 درهم. كاين هاد الموديل باش نوريه لكم، هذا كيجي هكا ال col ديالو داير، هانتوما كاين فيه ال rouge brique الثمن ديالو 100 درهم. كاين فيه ال marron، كاين فيه blanc cassé الثمن ديالو 100 درهم. كاين فيه bleu marine، شتو ال col ديالو كيفاش جاي داير بحال هكا. وكاين عاوتاني هاد ال style هذا، هادو راه فيهم جميع الالوان، جميع الالوان كاينين فيه، جميع الالوان كاينين فيه. كاين واحد ال style اخر بغيت نوريه لكم، مع كلشي مخلط في هاد ال ceinture هادي. كاين هذا كيجي عاوتاني هكا col داير، ولكن هانتوما شتو كيفاش كيجي بحال غادي بحال هكا، حتى هو فيه الالوان، الثمن ديالو 100 درهم. شتو كيفاش كيجي، حتى هو فيه اللوينات. كاين فيه bleu marine، فيه blanc cassé، فيه اللوينات. هانتوما خواتاتي راه كاين يعني كمية موجودة، اللي بغات خواتاتي شي حاجة مرحبا مرحبا، الثمن 100 درهم. ودابا غندوز معكم موديل واحد اخر ونرجع معكم كبيداتي. الله يحفظكم في كل مقطع البنات، نذكركم باللايكات والتعاليق، الله يحفظكم. ودابا غندوز معكم لهاد ال style هذا خطير، هذا شي حاجة واعر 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 بزاف بزاف. شوفوا هذا البنات ال style ديالو كيفاش كيجي، حتى هو الثمن ديالو 150 درهم. فيه ال M L XL double XL، M L XL double XL، خطير كيحمر كيحمر واعر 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 واعر. عرفتي اللوينات ديالو كيفاش دايرين، شي حاجة خطيرة خطيرة. شوفوا ال style ديالو كيفاش جاي، شوفوا ال style ديالو كيفاش جاي، فيه الجيب وفيه هنا. هانتو خواتي شوفوا ال style ديالو شحال خطير، واو حمقني. كيجي حكرت وما كاينش حساب ليا انا كيجي في اللبسه هكا، يعني هذا الشكل بحال هكا داير. شوفوا كيفاش جا، شي حاجة خطيرة، شي حاجة خطيرة خطيرة خطيرة. شوف الثمن ديالو 150 اخواتاتي، الثمن ديالو 150. وبالنسبة للالوان اللي كاينين فيها هما اللوينات، واو خضيضه خطيرة. ها انتما فيه ال gris، وهذا ماشي هو هذا، هذا فيه صديق. ها انتما شوفوا اللوينات اللي فيه. كاين هذا الموف هذا، شوفوا الموف، واو شوفوا الموف، شوفوا ال mauve وال marron، ال marron وال blanc cassé. هانتوما ال mauve وال marron وال blanc cassé. وكاين هاد الفيشيا هذا، شوفوا هاد الفيشيا هذا خواتاتي 150 درهم، 150 درهم توب والطول، شي حاجة طويلة ومستوره بالنسبة للسيدات المحتجبات وغير المحتجبات. الثمن ديالو 150 درهم. Les tailles M L XL double، M L XL double، الثمن ديالو 150 درهم. كبداتي يسالي الاذان ونكمل معكم. ودابا كبيدات غادي ندوزو لهاد style هذا، حتى هو البنات ديال la maille، كيتلبس بحال هكا طويل، الثمن ديالو 150 درهم، فيه جياب. بالنسبة les tailles M L XL double XL، هانتوما شفتوا كيفاش كيجي بالجياب. وبالنسبة لواحد الحاجة البنات، هانتوما في الظهر شوفوا كيفاش كيجي، فيه صديفات هابطين بحال هكا في الظهر، ما عرفتش كيبان لكم مزيان، وفيه الالوان هانتوما كيجي بحال هكا بالصديفات في الظهر، والالوان ديالو هما هادو. شوفوا اللوينات، كاين ال grenat كيجي بصديفات هابط حتى لتحت، هانتوما كيجي صديفات هابطين حتى لتحت في ال grenat، وفيه ال bleu marine هانتوما، وكاين فيه هاد ال noir gris، وكاين فيه هاد ال gris هذا. الثمن ديالو 150 درهم بالنسبة les tailles M L XL double. هادو هما اللوينات. وكاينين هاد les capes هادو، شوفوا كيفاش كيجيو غزالين، شوفوا هاد les capes كيحمقوا، حتى هما الثمن ديالهم 150 درهم. خواتاتي غير استافدوا دابا وخذوا هادشي ان شاء الله، ملي غيجي البرد تلقاك خديتي بواحد الثمن مناسب وخديتيهم رخاصين، تلقاي راسك مكسيه وحاطه حويجاتك ديال البرد ان شاء الله. هانتوما خواتاتي كاين هاد ال cape هذا اللي كيلبس البنات، راه فيه العرض. صباح لبسات واحد السيدة كتلبس triple XL راه جا قده، هانتوما شفتوا كيفاش كيدير، يعني كيدور. الثمن ديالو 150 درهم حتى هو. شوفوا شحال سخيخن يا اختي، الله يعطينا الشتا، شحال سخيخن غزال كيحمق. الثمن ديالو 150 درهم، واللوينات كلهم فنين. هانتوما شوفوا اللوان، شوفوا ما شاء الله يا خواتاتي، كاين الزرق، كاين هاد ال bleu roi، وكاين هاد ال vert هذا. هذا فيه ثلاثة الالوان فقط، فيه ثلاثة اللوينات. وبالنسبة خواتاتي الجاكيت ديال الجين غادي ندوزها لكم دابا، واخا ما كنتش بغي ندوزها دابا ولكن ندوزها في هذا الفيديو. هذا حمقني غزال، انا الصراحة كيعجبوني هكا التركوات اللي طوالين la maille، كيجيو كيحمقوا، كيجيو زوينين. شوفوا الثمن ديالو 150 درهم. ودابا غندوز معكم الجاكيت ونرجع معكم. ودابا كبيداتي غادي ندوزو لهاد style ديال الجاكيت. بالنسبة للبنات كما قلت لكم، هذا ال body هذا ها هو كاين، هذا ديال la maille كيتلبس من التحت، فيه الالوان، راه déjà وريتكم الالوان ديالو. هذا اللي كيجي بحال هكا داير راه فيه الالوان، وانا لبست معاه هاد الجاكيت هادي. والبنات الكولون ها هو اللي قلت لكم الثمن ديالو 130 درهم. شوفوا كيفاش جا مع اللبس، جا خطير. بالنسبة للجاكيطه ديال الجين، احسن حاجة فيها هاد الجاكيطه هي انها طويلة، هي انها طويلة. نتوما عارفين انا ما قصيراش، انا راه طويلة. احسن حاجة في هاد الجاكيط هادي انها زادوا فيها في الطول وداروها طويلة بحال هكا، كتلبسيها وانتيا مرتاحة. شوف كيفاش كتجي غزاله غزاله غزاله، تحمق خواتاتي. شوفوا فيها هذاك ال bleu اللي ناصح البنات، وكاين فيها واحد ما نوريكم، كاين ال foncé كاين ال clair ديالها. شوفوا كيفاش كتجي. بالنسبة les tailles ديالها فيها L XL double، M L XL double، الثمن ديالها 150 درهم. بالنسبة للبنات هاد ال body هذه اللي لابسه من تحت الثمن ديالو 100 درهم، والسروال 130. بالنسبة للجاكيطه ديال الجين الثمن ديالها 150 درهم، les tailles حتى ال double XL. ودابا غنوريكم هاد ال style هذا. بالنسبة للبنات الجاكيط ديال الجين ها نتوما كاين هاد ال style هذا اللي بحال هكا، وكاين هاد الموديل هذا اللي فيه بحال التقطع هكا، هادو تا هما الثمن ديالهم 150 درهم. كاينه هادي اللي لابسه انا simple، كاينه هادي اللي بحال هكا فيها هاد délavage هذا، وكاينه هادي اللي فيها هاد التقطاع بحال هكا. بالنسبة للثمن 150 درهم. ودابا غندوزو لواحد الشوميزات غزالين ونرجع معكم. ودابا غندوز معكم لهاد الشوميز هادي اللي الثوب ديالها البنات خطير، البنات الثوب ديالها طايح. بالنسبة les tailles ديال هذا الموديل هذا فيه حتى ال double XL، هذا فيه حتى ال double XL، كاينه فيه small، M، L، XL حتى ال double XL. شوفوا كيفاش كتجي. بالنسبة للثوب ديالها البنات غزال، كتجي طيحه واعر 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 واعر. وكاين موديل واحد اخر غير بالنسبة لهذه، كاين الموديل اللي فيه غير جيب واحد، يعني فيه poche واحد، وكاين الموديل اللي فيه جوج ديال الجياب. انا غادي نوري لكم حتى هو. شوفوا كيفاش كتجي فيها هاد الالوان هادو. كاين فيها عفوا كاين فيها ال vert eau، كاين فيها هاد البيج، كاين فيها ال noir، وكاين فيها هادشي بحال هاد لين. وكاين فيها هاد الفيشيا هذا. هادو الثمن ديالهم 130 درهم البنات. عرفتي راه الثوب كي داير خطير. وكاين فيهم هاد ال rose bébé، فيها ال rose bébé. وكاين موديل واحد اخر فيه جوج جياب، فيه taille حتى 46، هذا فيه حتى ال double XL، وواحد اخر فيه حتى 46. انا غادي ندوزو لكم. ودابا غندوز معكم لل style هذا. بالنسبة لهذا الموديل هذا، هادو كيجيو فيه جوج ديال les poches بحال هكا من هنا كما قلت لكم، يعني نفس الثوب ديال الموديل الاول، غير الفرق بيناتهم هادو فيهم جوج جياب بحال هكا. وبالنسبة la taille ديال هذا الموديل هذا فيه حتى 46، فيه حتى 46. هانتوما شفتوا كيفاش كيجي اللوينات اللي كاينين فيه. كاين ال vert eau اللي لابسه، كاين هاد ال vert kaki، وكاين noir، وكاين هاد ال camel، وكاين هاد الباج هذا. هادو الثمن ديالهم 130 درهم، les tailles حتى 46. يعني بالنسبة للبنات 46 يعني ماشي بجميع الالوان، كاينه 46 في بعض الالوان، باش ما نخليش كلشي تبقاو تقولوا بغيت هذا اللون هذا فيه 46 هذا، يعني ماشي كلشي الالوان فيهم 46، كاين بعض الالوان فيهم 46. اللي بغى شي حاجة مي غتواصل معايا تقول لي اسماء اش من اللون اللي فيه 46 غادي نقولها في الواتساب اش من لون. وبالنسبة للرقم البنات كنعاود نذكركم، حيت شحال من واحد كنحطوه المرة الاولى في الفيديو في البداية وما كيردوش البال، نعاودوا لكم ما كاين حتى مشكل. 06 69 02 04 05. المهم كبيداتي ما سخيتش بكم وباغي نكمل معاكم، ولكن كنقول بركة عليا بركة عليا. ها نتوما غادي نخطف لكم واحد خطيفه، حيت هذا الفيديو ما بغيتوش يجي طويل اكثر من هكا. بالنسبة اللي باغيين السراول ديال ال sport يطلبوني على السراول المطلوقين. عرفتي هذا كيفاش كيجي، عرفتي هذا كيفاش كيجي، ولكن كي غادي ندير تلبس حيت صافي خاصني نحبس هنا البنات، حيت خاصني نسد ويلاه نمونطي الفيديو. يلاه ها نتوما شوفوا كيفاش كيجي، ماشي مشكل مرة اخرى نلبسوا لكم. هذا الموديل هذا كيجي بحال style ديال ال survêt اللي كلشي بقى كيسول عليها، اللي كنت دوزت فيها ال gris والابيض وال noir ديال 150. هذا style ديال السروال بحالها بزاف ديال السيدات اللي بغاو السروال هكا عريض. ها هو البنات سروال عريض بحال هكا بالجياب، راه بحال نفس الموديل ديال ال survêt، فيه الالوان. شو الالوان اللي جاو فيه هما هادو، كاين فيه الكحل وكاين فيه هاد الترابي هذا الكحل وفيه هاد الترابي هذا. نقدر نلبس لكم شي واحد باش تشوفوا ال style ديالو كيفاش داير. الثمن ديالو 80 درهم، الثمن ديالو 80 درهم. يلا خواتاتي فيه les tailles حتى ال double XL كيلبس. انا لبس لكم واحد واخا ما كنتش باغا نلبس، ولكن غادي نلبس لكم غير واحد باش تشوفوا ال style ديالو كيفاش داير. فوق من هذا اللي لابسه ناري ناري. يلا انا راجع معاكم. ودابا خواتاتي غادي ندوزو لهذا ال style هذا ديال السروال البنات، كيجي بحال هكا كيتلبس عريض، فيه جوج الالوان، كاين فيه هذا اللون الترابي وكاين فيه الكحل. الكحل فين رجعت وهي اكرام كنصحابها تحطوا ليا. ها نتوما خواتاتي كاين فيه جوج الالوان، كاين هذا اللون هذا كيبان بحال ال marron بحال الترابي، واحد اللون بشي شكل ولكن اللون زوين. وكاين فيه الكحل، فيه جوج الالوان. ها نتوما فيه جياب كيجي غزال. ها نتوما انا لبستو مع الابيض غير باش يبان اللون، باش نلبسو مع الكحل بغيت نلبسو مع الابيض باش يبان لكم اللون كيفاش داير. شفتوا كيفاش داير؟ الثمن ديالو 80 درهم، الثوب ديالو غزال البنات سخيخن، فيه الكحل وفيه هاد اللون اللي لابسه. وبالنسبة للبنات هاد الجاكيت هادي اللي لابسه من الفوق هادي راه ديال الجين، ولكن هذا موديل واحد اخر غير ما حطيتوش لكم البنات، خليت لكم فيديو اخر مع شي مع الرومي تنحطها لكم. بالنسبة لهاد الجاكيت ديال الجين هادي فيها الالوان حتى هي، الثمن ديالها 130، حتى هي الثمن ديالها 130. بالنسبة لل body البنات قلت لكم 100 درهم، والسروال البنات هذا اللي كتلبس هكا sport هذا الثمن ديالو 80 درهم، فيه جوج الالوان، فيه الكحل وفيه هذا اللوين. البنات غادي نوقفوا حد هنا، ما سخيتش بكم خواتاتي، كنتمنى لكم فرجه ممتعة. ما تنساوش الاشتراك الا كنتي اول مرة، فعلي الجرس باش يوصلك جديد. متتبعات وفيات قناة اسماء الراجي، كنقول لكم ما تنساونيش من اللايكات والتعاليق ديالكم باش ديما البنات نحط لكم اثمنه جديدة. وان شاء الله البنات مازال باقي la maille غادي يجي. البنات راه ما دوش لكم la maille كامل، انا لبست لكم غير ثلاث الموديلات. اللي بغات تجي المحل وتشري la maille راه كاين موجود بزاف ديال الموديلات، عرفتي les robes ما نقولش لكم عليهم ديال la maille، راه بزاف ديال الموديلات. غير كل مرة تنهز لكم بلاصة شوية شوية باش ما تملوش، باش يكون هذاك الفيديو فيه اختلاف. ان شاء الله مرة اخرى نبغي نحط لكم فيديو نعاود نزيد لكم عاوتاني la maille ونحط لكم عاوتاني موديلات وحده اخرين، يعني حتى بالنسبة ل l'ensemble راه كاينين موديلات وحده اخرين، كاينين سورفيطات. المهم خواتاتي ما سخيتش بكم، كنتمنى لكم فرجه ممتعة. ما تنساوش الاشتراك كنتي اول مرة، فعلي الجرس باش يوصلك جديد. كلياناتي متتبعاتي، اللايكات والتعاليق اللي كتحفزنا باش نوصلوا مليون مشترك ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم.